خويا بعد مليت، ما اتحمل، لهنا وكافي. ايش بيك؟ ايش حده وياك؟ ايش سوالك؟ اخويا يجيب جماعته ويشربون عرق بالدواني. تحمل اخوي، تحملي، من يكبر يعقل. يلا رجعي لبيتك، رجعي وبعد لا تجين. بعد هنا وصلت حتى هسه قام يشرب حبوب. ما اعيش وياه، ما اريد ابقى وياه، ما اريد الفدوه. اوه خوي، هسه عمامي يصيحون علي ويخلونه يبطل مخدرات. رجعي لبيتك، اشتري ستر بيتك. امري لله، ان شاء الله، ان شاء الله. خويا جت المكافحة مال المخدرات وخذوه بالسجن بعد، وانا بعد اقعد عندكم واسكت واطلق من عنده، ما اريد انا بعد. اي فدوه خويا، فدوه. وذا بالسجن تحمل الخاطر بيتك، الخاطر جهالك، يا كله 5 سنين، سنتين، وانه بيرجع يعقل ويرجع زين وياك.